مساء الخير واهلا بيكم في حلقه جديده مع شبانه على تلفزيون اليوم السابع. امبارح موقفين اغرب من بعض. اولا خلينا نتكلم في الكلام الكويس يعني، او الكلام يعني اللي يهم الناس اكتر. انه في مباراه الاهلي والاتحاد، يعني انا كنت متخيل، انا عن نفسي يعني كنت متخيل انه الطموح وانه الرغبه في تحقيق الانتصار وانه السعي لتحقيق لقب الدوري للمره 42 هيكون عند لعيبه الاهلي اعلى واكبر بكتير من كده. كنت متخيل كده يعني تخيل انت هذه مباراه بعيد عن المنافس بقى، يعني مع تقديرنا الكامل للاتحاد السكندري اي منافس، بس دي المباراه اللي هتتوج بها بطل للدوري. صحيح الاهلي عنده فرص كتيره جدا، والاهلي خلاص يعني بنسبه يعني 99 و9000% ان هو بطل الدوري، لكن انا بتكلم على لحظه التتويج. يعني ليفربول قعد شهور هو خلاص بطل الدوري، لكن لحظه التتويج كان شكلها ايه بعد الكورونا؟ يعني لما الكورونا خلاص وهديت شويه واستعادوا تاني ورجعوا الدوري الانجليزي، ما احنا كلنا عارفين ان ليفربول هيكسب الدوري، كلنا عارفين كده، بس لحظه التتويج لها طعم تاني. ف ده مش معناه ان انت تبقى مشغول بالبلالين ومشغول بالاحتفالات ومشغول بالهدايا ومشغول بالشكل الحفلة عاملة ازاي في الملعب ومشغول بالوقفة تبقى ازاي ومشغول بالبتاع اللي بتضرب دي وتنزل حركات وبالصواريخ اللي في السماء. لا، مش ده الموضوع. الموضوع ان انت في الملعب شكلك ايه وتركيزك ايه وادائك عامل ازاي. امبارح الفرقه الاهلي ولاعيبه الاهلي بيحتفلوا متخيلين نازلين يلعبوا الاتحاد وهم بيحتفلوا بلقب الدوري الممتاز، وده خطأ كبير جدا. يعني امبارح واحده من اسوأ مباريات النادي الاهلي. الشوط الثاني يعني سيء جدا، اندفاع غير طبيعي، رعونه زي ما يكون مش مصدقين ان هم متعادلين ومش عارفين يجيبوا جول. طب ما انت ما ساعدش لده من البدايه. بعيد عن تألق الاتحاد والكفاءة اللي كان عليها لعيبة الاتحاد والمجهود اللي عمله لعيبة الاتحاد والكابتن طلعت يوسف وكل الكلام ده طبعا مقدر، لأنه بيقابل متصدر الدوري وبطل الدوري وحامل اللقب والنادي الأهلي في النهاية بكل ما فيه من نجوم ولاعبين وجهاز فني على أعلى مستوى. فمحسوب لهم كل الكلام ده، لكن فين الدافع؟ والله انا ساعات بقعد افكر واقول يعني ما بقاش في طعم في كل حاجه في الكوره يعني. ي- موضوع التصريحات السخنه والخناقات والضرب والحواديت والقصص خد منها كتير جدا بالنسبه لنا. حتى الاداء الفني في الملعب، يعني الواحد ما بقاش يحب يسمع عن الكوره من كتر الخناقات والشتايم وكل واحد عايز يدوس على التاني وكل واحد له غرض وكل واحد له قصه، وحتى استوديوهات التحليل كل حاجه، كل واحد بقى له قصه وله حكايه بناء عليها بيتكلم، مش بناء على الصح ايه بيتكلم او بناء على حق الله بيتكلم. لا، هو حدوته ايه، كل واحد لو دورت وراه هتطلع حدوته. فالواحد خلاص يعني زهق مل، لولا بس شغلته ومهنته يعني. لكن انا كنت متخيل امبارح ان انا هتفرج على ماتش حلو، ماتش يعني فيه بقى اثاره، فيه طموح، فيه رغبه، فيه كوره. يعني ما لقيتش برضو كده الحقيقه يعني المستوى امبارح سيء جدا ومتواضع جدا من النادي الاهلي، لكن ده لا يمنع ان في تراجع كبير جدا في الاداء التحكيمي، والغريب التراجع في التعامل مع الفار حتى. يعني من اغرب الحاجات، يقول لك اصل ما تمرنوش كويس على الفار. ما اعرفش يعني ايه ما تمرنوش كويس على الفار. يعني بصراحه الجمله دي لما بسمعها انا بستفز. يعني ايه ما تمرنوش كويس على الفار؟ اصل الفار ده عباره عن ايه؟ عباره عن اعاده لقطات للعبه اللي عليها شك او اللي فيها كلام. فالحكم بيرجع يبص، ان كان عايز يبص بنفسه او بيعتمد على مساعدينه بتوع الفيديو لما بيقولوا له ان اللعبه دي كذا او كذا، فبياخد قرارهم ان هو قراره، او بيرجع يبص بنفسه على الشاشه المخصصه ليه بره الملعب ويبص بعينيه. طب انت بتبص بعينيك زاويه واثنين وثلاثه، وده الفار المفروض يعني الكرة بتاعت امبارح البينالتي، بعيد ان هو كان هيكسب الاهلي او لا في الدقيقه 90 في الدقيقه 60، بعيد ان الاهلي امبارح ما يستاهلش يكسب، خلاص كده متفقين على كده. الاهلي امبارح لا يستحق الفوز، لكن انا بتكلم على لعبه فتحت موضوع ان الناس بتتكلم. والكابتن عصام عبد الفتاح كمان في تصريحاته بيقول لك استعجلنا في الفار، وما اعرفش مين يكتب استعجلنا، ما اعرفش يعني إيه استعجلنا يعني واحد شايف بعينيه اللقطه قدام عينيه متعاده مره واثنين وثلاثه بزاويه واثنين وثلاثه وما يحسبهاش. طب ايه؟ انا ما بتكلمش على دي طبعا، دي
في الكره بتاعت احمد فتحي يستحق الطرد سواء في الانذار الاولاني او في الكره الثانيه، ويستحق الطرد في الاثنين الحقيقه، يعني يعني يستحق الانذار ويستحق الطرد. لكن فكره ان الحكم يشوف اللقطه مره واثنين وثلاثه ويغلط في قراره كمان، يعني هل ده يجوز؟ يعني هل يجوز النهارده، او هل يمكن تبرير ذلك بانه ما تمرنوش على الشوف؟ يعني ايه ما تمرنوش على ده؟ يعني اعرف التمرين ده انك تتمرن على الفار مش على الشوف، اتمرن في التعامل معاه مثلا في الاربيس، في الكونتاكت اللي بيني وبين المساعدين وبتوع الفار، في التايم ان انا بدل ما اقعد 3 دقائق بره اقعد نص دقيقه او اقعد دقيقه، في التفاهم من الكذا، في الصوره بتاعه المصورين اللي بتعيد وتزيد في الفار. اعرف ده التمرين كده. لكن الحكم ما بيتمرنش على الشوف، يعني دي جديده دي الحقيقه، دي جديده دي واحنا دايما بننفرد الحقيقه بحاجات جديده. فده زاد الطين بله بقى، يعني الواحد اساسا كان طهقان. لا عندك كوره، ولا عندك لعيبه جامده، ولا عندك تاكتكس في الملعب، ولا عندك اداره في الانديه ولا في اتحاد الكوره، ولا عندك، وكمان الفار لما يركب برضه في اخطاء تحكيم، واخطاء زي دي ساذجه زي دي. يبقى المفترض ان انت تعمل ايه؟ يعني خلاص بقى نبقى ترمس بقى، ما نتفرجش على الكوره. دي من الحاجات كده اللي انا حبيت اللي انا اتكلم فيها. الحاجات اللي هي خاصه بالشغل بتاعنا والكوره. الحاجات اللي مش خاصه بينا بقى ان الاهلي امبارح اتعادل مع الاتحاد وما خدش الدوري امبارح، لا بيتوج باللقب، بس ده عادي يعني. وممكن ما يتوجش باللقب في مصر المقاصة في الماتش الجاي ولا اللي بعديه، وممكن يخسر الماتش الجاي واللي بعديه واللي بعديه واللي بعديه واللي بعديه، ويكسب اللي بعديه ويتوج باللقب عادي يعني. يعني انا بقول الكلام ده بمناسبه ايه؟ اللي بيتقال امبارح من اداره الزمالك. ايه علاقه اداره الزمالك بان الاهلي تعادل مع الاتحاد امبارح؟ يعني ايه، ما هو الربط؟ انا كل مره بحاول اشوف سبب يدعو انه تخرج تصريحات من اداره نادي الزمالك على النادي الاهلي في انه لعب ماتش تعادل او خسر، او لعيب اتصاب، او لعيب عمل فاول مع لعيب من فرقه تانية مش من الزمالك. تبص تلاقي اداره الزمالك على طول طلعت عملت تصريحات فيها اتهامات للنادي الاهلي او لمجلس اداره النادي الاهلي. مش عايز وانا بتكلم اكون وكاني باجي على الزمالك، بس دي حاجات انا بستغربها بجد يعني بتدهشني. يعني ايه المشكله الاهلي تعادل مع الاتحاد؟ احنا بنتكلم على المستوى الفني النادي الاهلي متواضع، بس ده وارد يعني اذا هنتكلم فير وحق ربنا يعني الاهلي لو خسر ماتش المقص واللي بعديه واللي بعديه واللي بعديه واللي بعديه واللي بعديه وكسب اللي بعديه ياخد الدوري. في ال7 ماتشات يكسب ماتش ياخد الدوري. طب ايه؟ تخيلوا بقى في ال7 ماتشات الباقيين، وفي الكام ماتش اللي باقيين لو كسب ماتش ياخد الدوري. فعادي يعني، خدوا الوقت اللي دلوقتي، خدوا الماتش الجاي، خدوا اللي بعديه. هي بس قصه جمهوره بيبقى عنده حرقه شويه لانه هو متعود ان الاهلي بيكسب ومتعود الاهلي يحسم متعود. لكن عادي يعني، بيحصل في كل حته في الدنيا، عادي خالص يعني. والزمالك نفسه حصل معاه كده قبل كده، وحصل معاه ان هو اللي فات ده. ومش معناه ان الزمالك دي في الكوره وارد، دي اسباب فنيه كتير واصابات ممكن تحصل ومشاكل ممكن تحصل. يعني امبارح في الاهلي كانوا عايزين يحتفلوا بالماتش، فمجهزين كل السبل الاحتفاليه. حتى ده خلى فايلر يتخانق بعد الماتش ويتهم الاداره في ان هي السبب في ده، اللعيبه، وجايبين اللعيبه المستبعده برج العرب عشان تحتفل مع الفرقه، وجايبين ما اعرفش اللعيبه اللي هي ايه، وجايبين ايه، كل الناس موجوده في برج العرب. يعني حتى تلاقي كان موجود كريم ندفت، كان موجود محمد محمود، كان موجود حسين الشحات، كل دول كانوا موجودين في برج العرب. كل المستبعدين وكل المصابين ده محمد محمود مش مقيد اصلا. مش معناه انه كلمه انه موجود ان ده غلط، لكن انت اديت اجواء احتفاليه عايز الناس كلها كانت تنزل الملعب وتفرح وتحتفل. فظهر الماتش بالشكل اللي انت شايفه ده. اكسب واشتغل بجد وبعدين احتفل. ده اللي بيقوله فايلر. مش مهم تحتفل النهارده، احتفل بكره، احتفل الماتش الجاي. يعني خلي البوابه اللي تعدي منها والفاير اللي هتضربه الماتش الجاي. مش لازم ده يعني. ده اللي كان مخلي فايلر متضايق امبارح. انما الراجل بكل يعني
مع كل التحفظ على بعض الامور اللي هو بيعملها، هو ليه دماغه، يعني اكيد هو راجل مش متخلف، واكيد بيتقال له اللي بيتكتب عندنا في الصحافه وفي الاعلام: انت ليه بتلعب 4 4 2؟ ليه بتلعب باثنين مهاجمين؟ انت 4 3 انت 4 2 1 هي الانسب. كل الكلام ده اكيد وصل له، بس هو اكيد في دماغه حاجه بيجربها. يعني اكيد هو في دماغه حاجه معينه بيجربها، وبيجربها وهو مطمن، لانه فارق النقاط مستحيل تعويضه، فهو مطمن فبيجرب حاجه. فالمدرب اللي هو زي فايلر عنده كتير فني، اكيد بيجرب حاجه في دماغه، ده مش نتيجه تخلف فني عنده، فاكيد هو في دماغه حاجه خلاص. لكن هو الراجل مندهش امبارح حتى في المؤتمر الصحفي، قال لك عادي بيحصل يعني. يعني هو كان متضايق بس بالاجواء الاحتفاليه اللي كانت الناس متخيلاها، لكن هو بيقول لك عادي بيحصل يعني في كل حته يعني. والمكسب من نحتفل الماتش الجاي هو فين المشكله؟ يعني مش مهم نحتفل، ده نحتفل الجاي اللي بعديه يعني برضه. ايه المشكله؟ انا عندي 6 ماتشات، عنده 6 7 ماتشات يقدر يحتفل في اي ماتش فيهم. لكن هو في الكواليس الحقيقه متضايق جدا من آه الاجواء الاحتفاليه اللي كان عاملها النادي الاهلي، او الجهاز الاداري للنادي الاهلي. وانا معاه في ده الحقيقه بشكل كبير جدا. دلوقتي النادي الاهلي آه، بيتكلم مع يوسف البلايلي، وده اللي قاله حتى الوكيل بتاعه في تصريحات ليه امبارح والنهارده، واعترف وقال انه الاهلي من الانديه اللي بتتفاوض مع يوسف البلايلي. بس هو بيتكلم قال ايه؟ قال ممكن يقعد في اهلي جده، ممكن يروح الاهلي، ممكن يرجع الترجي، في انديه تانية بتفاوضه، ربما يقصد بيراميدز، يقصد الزمالك، ما قالش بالظبط. لكن قال اللي هيحسم وجهته العرض المادي، العرض المادي ثم الاستقرار. يعني شفت ده منهج اللعيب، عشان الناس اللي بتتكلم على رمضان صبحي خلاص، ده بقى منهج موجود في عالم كرة القدم. وبمناسبة العرض المادي، انا هقول لكم فوربس عاملة المجلة الشهيرة يعني بتاعت الاثرياء، عاملة اغنى 10 ليهم دخل في عالم كرة القدم. فمحمد صلاح رقم 5 بعد ميسي وبعد كريستيانو وبعد نيمار ثم مبابي ثم محمد صلاح. وبيسبق مين بقى؟ بوجبا، وبيسبق ديخيا، وبيسبق جريزمان، وبيسبق ناس بقى يعني ليفاندوفسكي. يعني هقول لكم دلوقتي ال10 مين بالارقام. يعني يعني الدخل اللي هي بتقوله بيخش لمحمد صلاح. رد الوكيل بتاع يوسف البلايلي لما قال لك اللي هيحسم انتقاله الجانب المادي ثم الاستقرار الفني. وقال الاهلي نادي كبير طبعا وانه يشرف، وقال ان الفروق مش عاليه، يعني الاختلاف مش عاليه، بس المشكله في ان الاهلي يخلصوا من اهلي جده. عارفين يوسف البلايلي كان هو افضل لاعب على مستوى البطولات الافريقيه الداخليه في الموسم اللي فات، في الحفل اللي اتعمل في الغردقه اللي خد فيه ساديو ماني افضل لاعب. وانتقل الاهلي جد من الترجي التونسي، كان محقق معاهم اللقب دوري ابطال افريقيا، وجاب معاه مش عارف 5 تجوال ولا حاجه كده يعني. مع اهلي جده لعب حوالي 17 18 ماتش، جاب 5 تجوال. وهو مهاجم قوي. وعايز اقول ان في بدر بانون، ده بدر بانون مدافع، ومدافع يعني طول 193 سم يعني، مدافع من المدافعين التقال الحقيقه برضو في الرجاء المغربي، وراح كده لنهضة بركان ورجع الرجاء وبيلعب في المنتخب وكده. والتقارير المغربيه بتقول ان الاهلي خلص الصفقه، حتى مش بتقول ان في تفاوض. يعني يوسف البلايلي كل التقارير بتقول ان في مفاوضات بتتم بين البلايلي، لكن بدر بنون التقارير المغربيه هناك بتقول ان الصفقه خلصت بتاعه بدر بنون. وما تيجي تفكر بقى في الاثنين، تعال نمسك الاول اللي بيقولوا عليها خلصت. اولا نادي الرجاء مش عايز يصرح بالموضوع، بل هناك في تصريح رسمي بينفي، يقول لا ما فيش حاجه اسمها كده. دي نمره واحد. في الرجاء عنده ماتش مع الزمالك في رايح جاي في دوري ابطال افريقيا في الدور قبل النهائي، ممكن يقابل الاهلي في النهائي اذا كسب الزمالك، وارد. والاهلي طالب السريه والكتمان اللي قاله التقرير اللي نزل في موقع 360 سبورت بتاع المغرب. طب لكن هل الاهلي محتاج سيرد باك؟ محتاج مدافع طبعا. يعني ما تيجي تشوف النهارده ال ال
الحته دي في النادي الاهلي فيها ازمه كبيره جدا. يعني محمود متولي صليبي، رامي ربيعه بيلعب ماتش وماتش لا اصابات، ياسر ابراهيم مش في المستوى اللي احنا عارفينه. مفيش غير ايمن اشرف في النادي الاهلي الحقيقه يعني. حتى اللعيبه بتاعته الصغيرين معارين، وصعب ان هم يجوا هم صغيرين في السن يتحملوا عبء المكان ده في النادي الاهلي. فهل بدر بنون هيبقى مهم طبعا مهم في النادي الاهلي، مفيش نقاش يعني. ولعيب بالشكل ده وبالمكانه دي يبقى مهم في النادي الاهلي. يعني احسن، هيبقى احسن من اي حد. اه يبقى احسن من اي حد. طيب يوسف البلايلي كمهاجم مهم في النادي، طبعا مهم للنادي الاهلي. لعيب تقيل، طبعا لعيب تقيل. كميته هتركب مع الاهلي اكتر ما هتركب مع اهلي جده. يعني تركب مع الاهلي المصري اكتر ما تركب مع اهلي جده. كميته تمشي مع الدوري المصري اللي هو شبيه بالدوريات بتاعت شمال افريقيا اكتر، انه جزائري، اكتر ما تمشي مع الدوريات في الخليج الحقيقه يعني. فيوسف البلايلي هل هيبقى مفيد للنادي الاهلي؟ اه هيبقى مفيد للنادي الاهلي. هل الاهلي عايز يجيبه؟ فقلت لكم ايه قبل كده؟ ان الاهلي عايز صفقه تعيد له الكبرياء اللي اتجرح من الصفقات اللي تمت لرمضان صبح من بيراميدز واحمد فتحي. فيوسف البلايلي يعني الجمهور هيفرح بيه جدا وهيبقى صفقه قويه جدا والاعلام هيتكلم عنها كتير. تمام كده؟ تمام. فمن ضمن ال علي معلول، عندك جونيور اجاييه، عندك اليو ديانج، عندك جيرالدو، عندك اليو بادجي، ووليد ازارو. ادي الستة الاجانب اللي في النادي الاهلي. طيب ماشي اوكي. علي معلول ما حد يتكلم عن علي معلول؟ طبعا ده خارج التقييم. ده قصته منتهية يعني. آه، الحته دي اللي هي بتاعه الهاف ديفندر، ولعيب مهم جدا دلوقتي. والمفترض ان هو خلال سنه سنتين يبقى واحد من اهم لعيبه افريقيا في الحته دي. ولسه صغير على فكره، عنده 19 20 سنه يعني. طيب جونيور اجاييه. جونيور اجاييه كميته راكبه مع الاهلي. ممكن يكون متراجع مستواه الفتره الاخيره يعني من بعد الكورونا، وطلع حتى فايلر قال اصل اسرته بعيده عنه وقت الكورونا بقى لها فتره وبتاع ومتاثر نفسيا والكلام ده. لكن جونيور اجاييه مقدم ماتشات قويه جدا مع النادي الاهلي اخر سنتين. طيب جيرالدو يعني يمشي الحقيقه. طيب عندك جيرالدو، وعندك اليو بادجي، وعندك وليد ازارو. الثلاثه دول لو الاهلي هيجيب بنون وهيجيب لعيب تاني مهاجم يوسف البلايلي او غيره، يبقى الاثنين اللي هيمشوا عشان يجي الاثنين دول من الثلاثه دول اللي هم اليو بادجي، جونو جيرالدو، وليد ازارو. طيب بادجي لسه جاي في شهر يناير، هل الاهلي ممكن يمشيه في الانتقالات الصيفيه؟ هتبقى صعبه قوي يعني. هتبقى مسار يعني كلام كتير جدا، خصوصا ان جايب فوق ال 2 مليون يورو. يبقى جيرالدو ووليد ازارو. طب وليد ازارو احنا كنا بنقول الاهلي هيجدد له سنتين، لكن الكلام اللي في الفتره الاخيره او الايام الاخيره ان الاهلي عرض عليه مليون دولار، هو عايز اكتر من مليون دولار. فالاهلي قال لك خلاص لو مش عايز المليون نعرضه للبيع. فبدا الكلام يختلف شويه. يعني من 15 20 يوم كان الكلام ان وليد ازارو مكمل مهما كان، وان الكلام هياخد مليون و200 الف دولار، وان هم هيرفعوا المليون و200 الف. دلوقتي الكلام اللي بيتقال في الساعات الاخيره او الايام الاخيره انه مليون دولار. فهل ده تمهيد لرحيله مع جيرالدو عشان يجي واحد زي بدر بنون ويجي واحد زي يوسف البلايلي او مهاجم غير يوسف البلايلي؟ ده اللي هيبان خلال الفتره الجايه. لكن في ثلاثه في الاجانب حاجزين مكانه: اليو ديانج، ومعلول، واجاييه. رابعهم بنسبه 90% بادجي. لكن جيرالدو مع السلامة، واعتقد اذا اتزنقوا هيبقى التاني وليد ازارو في الرحيل.
ده بالنسبه لي آه، الصفقتين دول اللي كانوا مثار كلام كتير جدا خلال الفتره اللي فاتت. الاهلي بعت لاتحاد الكوره بمناسبه الكلام بقى على التحكيم. كنت بتكلم من شويه عن التحكيم، وانه اغرب حاجه، اغرب تبرير سمعته في حياتي، قال لك ما تمرنوش كويس على الشوف. يعني انك ما بتشوفش حلو، يعني برضه عينيك مغشلقه شويه. كان لازم تتمرن انت لما لو عينيك غشلقت تعرف تشوف ازاي. يعني اغرب تبرير ممكن تشوف في حياتك يعني عن الفار ومشاكل الفار. لكن ما علينا، الاهلي عمل خطاب بعته ليه لجنه الحكام زي انذار كده: اعمل حسابك انت بقى ليك مشاكل كتير معانا. البيان يعني كده بيقول لجنه الحكام كده: مشاكلكم كترت معانا. يعني ابراهيم نور الدين ده محكم لنا 4 ماتشات السيزون ده، منهم ماتشين اخر 12 يوم، وده حاجه بالنسبه لهم علامه استفهام في الوقت اللي الحكم الاول في مصر ما حكم لناش. وانه الحكم بيبك الكروات اللي انتوا جبتوه عشان ماتش الاهلي والزمالك كان عليه علامات استفهام، وان هم مستبعدينه في اوروبا، وان هم مستبعدينه في السعوديه، وان هو حكم قبل كده الاهلي وبيراميدز وكان ليه علامات استفهام معانا وكانش معانا في الماتش. وانه في كل ده جواب وبيان يحمل ايحاءات فيها تشكيك. فيها ايه؟ تشكيك. يبقى الاهلي في بيانه هناك جمل تظهر في الباطن ان اللجنه بتعمل ده عن قصد. يعني الاهلي لما يقول انتم مهنديننا حكم 4 مرات بيحكم لي السنه دي منهم مرتين اخر 12 يوم، يبقى انتوا قاصدين ده، ما دام لامحها الاهلي وكاتبها في بيان وكاتبها في جواب رسمي. وان انتوا جايبين حكم كرواتي رغم ان هم عاملين وموقوف في السعوديه وموقوف في اوروبا وحكم قبل كده، ورغم كده جايبينه، يبقى ايحاء تاني بان انت تقصد انك تجيب حكم يلعب لي في الماتش. والماتشين حصل فيهم ان الكرة البينالتي بتاعت وليد سليمان كان فيها كلام، والبينالتي امبارح بتاع حمدي فتحي كان فيه كلام. لكن حد هيقول انت طب انت يا شباب في التحكيم في كده، التحكيم يحصل فيه كده ماشي. يعني انا دايما هفترض حسن النيه مش سوء النيه. لكن لما حكم، يعني انا هفترض ان ابراهيم نور الدين، طبعا لا يمكن افترض غير حسن النيه، مستحيل افترض غير حسن النيه، عشان بس نكون ايه حاسمين المساله دي. حتى بيبك لا يمكن نفترض غير حسن النيه. لكن لما توصل ان الحكم يروح يشوف بعينيه الخطا وما يصفرش ان هو خطا، وانا بقول لازم يبقى حسن النيه، يعني هفترض مليار في المية انه حسن النيه، يبقى حكم ضعيف المستوى. يعني انا مش هتكلم عن سوء النيه ولا ان ده عن قصد ولا هو قصد يخسر الاهلي او لكن ده يعني برضه ان هو مستوى ضعيف. فمستوى ضعيف ما يحكمش في الماتشات المهمه، صح كده؟ ده الاهلي زي بعد انذار كده للجنه الحكام، بيقول لهم ايه: احترسوا من الحكام اللي انتوا بتبعتهم لي لان مستواهم في تواضع شديد جدا. الزمالك زي ما بتقول كده في حاجه اسمها فتنه حراس المرمى، و... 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 وعايز اقول انه يعني الناس بتشوفها ازمه. يعني الناس بتشوف القصه بتاعت جنش وابو جبل ومين يلعب ازمه. انا من الناس اللي بتشوفها ميزه مش ازمه. يعني معناها ان انت عندك حراس مرمى على مستوى عالي جدا لدرجه ما فيهمش حد مقتنع انه يقعد على الدكه، بما فيهم حتى محمد صبحي الناشئ الصغير. حقه، يعني الكلام ده قلنا مره واثنين وثلاثه وده حقه. يعني لاعب حارس مرمى المنتخب الاولمبي الاساسي اللي كسب معاه كاس الامم الافريقيه تحت 23 سنه وعامل ماتشات جباره، فحقه يقول انا بحارس مرمى اساسي في نادي الزمالك. و23 سنه مش عيل صغير قد رمضان صبحي يعني. يعني هو في سن رمضان صبحي، مش كده؟ يعني من حقه كمان يطمح ويبقى عايز يشتغل ويبقى حارس مرمى اساسي في نادي الزمالك. جنش، ابو جبل، حتى عواد رغم تراجع مستواه فتره، بس هو كمان كان راجل يعني حارس مرمى ذو قيمه عاليه جدا، لدرجه ان كارتيرون يقول لك بقى هيقعد بقى جنش يلعب لي، هيقعد بقى ابو جبل يلعب لي، ده عايز معرفش ايه وده عايز ايه، هزق لهم كمان عواد عشان كل واحد يعرف انه ايه، مفيش حاجز مكانه، مفيش حد حاجز مكانه حتى على الدك. طب انا هلعب لكم عواد ماتش ولا اتنين واجهزه هو كمان، ممكن صبحي ياخد ماتش ولا اتنين ويجهزه هو كمان. ده اللي بيشتغل عليه كارتيرون دلوقتي، انه يعمل كده، انه يعمل مع عواد يزقه يجهزه علشان خاطر يقفل بيه القصه بتاعت جنش
وبتاعه محمد ابو جبل. في الزمالك كمان اجمل حاجه قال لك ايه؟ انا مش هلعب ماتش حرس الحدود بتاع 12 اكتوبر، وان لجنه الجناين دي لجنه ظالمه، وان انا هشتكيها للفيفا. رئيس نادي الزمالك قال كده. فانا يعني بقول اداره الزمالك، لان هو بيعبر او هو المتحدث الرسمي للنادي، هو رئيس النادي والممثل القانوني يعني. مع ان الفارق كام؟ يعني الماتش يوم 12، والماتش اللي هم كانوا فاكرينه 17 اللي هو بقى 18. يعني الكاف بعت قال لهم الماتش يوم 18 بتاع الزمالك والرجاء، لكن الزمالك يعتبر لما يتحدد ماتش يا 17 يا 18. يعني الاول الاتحاد الافريقي قال ايه؟ قال الماتشين السيمي فاينل يتاجلوا، هيتلعبوا 17 و18 اكتوبر في المغرب. فالزمالك على طول اعتبر تلقائي كده ان الماتش هو 17، البطه السوداء يعني. يعني ان الاهلي هو اللي ياخد 18، البطه البيضاء، يعني هيدوا له فرصه زياده يوم. وقيس بينا انه فاجأ. وبناء عليه طلعت التصريحات بقى، قال لك حرس الحدود يوم 12 وماتش يوم 17 ومش هنلحق، وانتوا عايزين تكسروا لعيبتنا. مع ان كارتيرون اجدع واحد يلعب بالصف الثاني يعني. مع ان ممكن ماتش حرس الحدود ده كله تلعبه بالناشئين يعني. فرقه الزمالك كتير كارتيرون بيريح ناس كتير فيها يعني، دايما هو متعود على كده يعني. لكن فاجئنا الكاف امبارح قال ان الزمالك هو اللي هيلعب يوم 18 مش الاهلي، والاهلي اللي هيلعب مع الوداد يوم 17، وان الزمالك هو اللي هيلعب يوم 18، وان الاهلي هيلعب ماتش العوده هنا يوم 25، والزمالك هو اللي هيلعب يوم 26 في برج العرب. فرجع الزمالك على طول عمل تصريحات. حماده انور قال لك وان احنا ما عندناش مشاكل في ماتش حرس الحدود، وهنلعبه ماتش لطيف جدا، واحنا ما عندناش اي مشكله خالص في اي حاجه. يعني دي من الحاجات اللي كانت في نادي الزمالك الحقيقه تخلينا نتكلم عنها. اتحاد الكوره بقى عايز يعني يلاوع، عامل عوق زي ما بيقولوا كده. يعني عارف لما تمسك واد صغير كنت تقول له انت عامل عوق ليه؟ فاتحاد الكوره عامل عوق. اتحاد الكوره الفيفا بعد اخر حاجه قالوا لهم قولوا خريطه الطريق بتاعتكم، واخر ميعاد ليكم تقولوا لنا ايه خريطه الطريق لغايه 30 نوفمبر مش هنرد عليكم ولا هنجتمع بيكم الا ما تبعتوا لنا خريطه الطريق. المفروض اخر ميعاد النهارده، يعني المفروض النهارده اللجنه اللي بتدير الاتحاد برئاسه عمرو الجنايني تبعت للفيفا تقول لهم هيعملوا ايه. فاحنا بيقولوا انه الجنايني والمجموعه اللي معاه هيبعتوا يقولوا احنا ممكن نعمل انتخابات في ديسمبر. بصوا بقى، تمام. وانه لو عملناها في اكتوبر او نوفمبر مش هينفع، لان احنا عندنا 45 يوم لسه عندنا لائحه لازم تعتمد من الانديه، احنا نص 9. فلما نجمع الانديه عشان اللائحه ونناقشها ونعتمدها محتاجين لغايه شهر 10. طب واحنا محتاجين 45 يوم ندعو الانتخابات من شهر 10، فنضطر نعملها في شهر 12. فده اللي بعته اتحاد الكوره لمين؟ للفيفا، مع التحذير. هم هيقولوا لهم كده يعني ان الانتخابات هتتعمل فقط لمده سنه او تبقى باطله. يعني بيحذروهم برضو. هو هيبعت للفيفا كده، بس هو مش عارفين انه في ناس برضو مفهمه الفيفا او اللائحه بتاعتنا بتقول 30 يوم مش 45 يوم لان انت تدعو الانتخابات. وان انت عندك كمان طالبين منك تحط في اللائحه الجديده ماده انتقاليه تقول ان الانتخابات تتعمل قبل 30 نوفمبر او على 30 نوفمبر. دي الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه انت عندك حتى في القانون بتاعنا احنا المصري ماده بتقول عليك احترام المواثيق والاتفاقات واللوائح الدوليه لكل اتحاد دولي واللجنه الاولمبيه الدوليه والاتحاد الدولي. اللوائح ومفيش فيها حاجه اسمها سنه ومش سنه والكلام ده بتاعنا ده. لكن في حاجه مهمه جدا لازم برضو نعرفها. القانون بتاعنا احنا هم عايزين يرحلوها لديسمبر. القانون بتاعنا احنا القانون المصري يعني في ماده بتقول ان انت خلال 4 شهور لازم تجري الانتخابات، خلال 4 شهور فتره زمنيه من تاريخ انتهاء السنه الماليه اللي هي بتخلص كام؟ 1/7، 30/6 أو 1/7. فانت عندك شهر 7 وشهر 8 وشهر 9 وشهر 10 لازم تدعو الانتخابات في ال4 شهور دول. فهو الفكره انت عايز ترحل لنوفمبر، فتيجي تقول يا نهار اسود انا ما دعيتش في شهر اكتوبر ولا في سبتمبر، جيت ادعي في نوفمبر لقيت القانون وده بقى فيها منع بات ما فيهاش تهريج. فبدل ما يعملها في ديسمبر يضطر يقعد ايه؟ تستسلم للقانون المصري وتقعد لغايه شهر 7 وشهر 8 من السنه الجايه.
ماشي. بس هو السؤال بقى، يعني انا ما عنديش مشكله انه عمرو الجنايني والمجموعه اللي معاه تتذاكى حتى على الفيفا اللي جايباهم، ما عنديش مانع يعني، مش هبقى متضايق يعني. بس هو السؤال ليه؟ يعني ما هو السبب الذي يدعو الجنايني والمجموعه اللي معاه ان هي تلف وتدور وتحوم ان هي تكمل في هذا المكان لمده سنه جايه؟ يعني ما هو العائد عليهم عشان يتحط في الحته البايخه دي؟ يبان ان هو مش عايز يمشي، ويبان ان هو مش مترفع، ويبان انه ملهوف على المكان، ويبان وكانه عايز ينزل انتخابات، ويبان وكانه عايز يرقع اللائحه، ويبان وكانه عايز يشتغل لمصالح خاصه. ايه يعني؟ في حاجه في دايره في النص انا مش فاهمها، ولان انا عارفهم كلهم فعارف ناس كويسين جدا. في حاجه انا مش فاهمها في القصه دي الحقيقه، يعني انا في حاجه مش فاهمها. يعني هذا الاصرار يعني يبانوا زي اي حد بقى، يعني احنا كنا بنخيل على المجلس اللي فات محدش عايز يسيب مكانه، وكل واحد عايز معرفش المصالح خاصه. طب ايه الفرق بينكم وبين اللي قبليكم؟ طب انت متضايقين ليه بقى؟ صح ولا غلط يعني؟ دي برضو من الحاجات اللي كنت عايز اقولها لحضراتكم. احنا عندنا ماتش بتاع توجو رايح جاي في التصفيات بتاعتنا المنتخب مصر، يعني دي المؤهله للامم الافريقيه مع توجو من 9 ل 17 نوفمبر. كابتن حسام البدري كان عايز يعمل ماتش ودي، يعني كان نفسه يعمل ماتش ودي لما يجمع فرقته كامله، يعمل لهم ماتش ودي قبل الماتش بتاع توجو على طول. بس هو المشكله اللي حصلت انه اول ما الاتحاد الافريقي قرر تغيير مواعيد دوري ابطال افريقيا وتنتقل من نهايه سبتمبر لنص اكتوبر، ثم الماتش الثاني قبل نهايه اكتوبر والفاينل بتاع دوري ابطال افريقيا يبقى 6 نوفمبر، ده عمل مشكله للمنتخب المصري. ايه بقى؟ ان مفيش وقت يعمل فيها ماتش ودي، والكابتن حسام مش عايز يعمل ماتش ودي الا لما يكون القوام كله موجود، القوام الكامل بتاع المنتخب موجود. يعني مش عايز يعمل ماتش ودي بنص اللعيبه، ونص اللعيبه موجوده مع الاهلي والزمالك، او المحترفين مش موجودين، او لا. الحاله الوحيده اللي ممكن يعمل فيها ماتش ودي وسريع ويكون متفق كده في الخباثه، وبعدين فجاه نلاقي الناس جايه، ان الاهلي والزمالك يخرجوا من الدور قبل النهائي لا قدر الله يعني. دي الحاله الوحيده، غير كده لا. فانا عايز اقول للكابتن حسام اطمن، الاهلي والزمالك وانا بقول اهو على مسؤوليتي في نهائي دوري ابطال افريقيا، لانه الحقيقه بكل المعايير والمقاييس والاسس العلميه والفنيه والبحلوقيه وكل حاجه افضل كتير من الوداد ومن الرجاء المغربي، رغم التواضع اللي هم فيه في الدوري المحلي الفني. بس على ما نوصل لنص اكتوبر هيبقى في فرق كبير في المستوى الفني الحقيقه يعني. وكمان الاهلي والزمالك مختلفين في افريقيا، يعني الدوافع مختلفة وخبرات اللعيبة مختلفة والقيمة للفرقتين، اسم الفرقتين مختلفة، كل حاجة مختلفة. الماتش التاني كمان هنا، فده كمان بيبقى عامل مساعد مهم وافضل كتير جدا. انا كنت قلت لكم من شوية على محمد صلاح، فعايز اقول لكم الارقام بتاعت الفوربس اللي هي قالت مين هم اغنى او اكثر لاعبي العالم دخلا في كرة القدم. فعايز اقول لكم دلوقتي اطلع لكم بس بصوا بقى. ليونيل ميسي 126 مليون جنيه السنه اللي فاتت دي او الموسم الاخير، كسبان من الكوره 126 مليون يورو. جنيه ايه ده لو كانش لعبها، لو جنيه يورو 126 مليون يورو. بعد كريستيانو رونالدو 117 مليون يورو. بعد كده نيمار النجم البرازيلي لاعب باريس سان جيرمان 96 مليون يورو. بعدين امبابي 42 مليون يورو. ثم محمد صلاح 37 مليون يورو. كل الناس بقى الحاسبه بقى تضرب على طول في ايه؟ في 21 ولا في 20 عشان برضه نبقى عارفين. 37 مليون يورو. بعديهم يجي بوجبا نجم مانشستر يونايتد، انت بتتكلم فيه 34 مليون يورو. بعد كده جريزمان 33 مليون يورو في المركز السابع. بعد كده جاريث بيل النجم الويلزي ونجم ريال مدريد
الجناح الايسر بتتكلم في 29 مليون يورو. وبعد كده ليفاندوفسكي نجم او مهاجم الشهير بتاع بايرن ميونخ اللاعب البولندي المعروف 28 مليون يورو. وبعد كده ديفيد ديخيا حارس مرمى مانشستر يونايتد ب 27 مليون يورو. عارفين محمد صلاح هو اغلى راتب في ليفربول ومن اغلى رواتب الدوري الانجليزي، بياخد 24 مليون يورو في السنه، حوالي 200 الف يورو في الاسبوع. وهم تلتين دخل، هم حاسبين بقى دخله بالتقريب كده من الشركات المنتجة اللي هي بتستخدمه في الاعلانات بتاعتها، فقالت ان هي يصل الى 37 مليون يورو. ده الدخل الرسمي او الواضح وفق المجلات العالمية الشهيرة في الحديث عن اثرياء العالم في كل المجالات. فمحمد صلاح رقم 5 على مستوى العالم. لو انا هقول بقى نظراءه هنا في مصر، مين اغنى 5 لعيبة متوقع عندنا في مصر في رأيكم؟ طبعا رقم 1 رمضان صبحي، دي الفرخة بكشك الأخيرة يعني أكيد يعني. رقم 1 رمضان. بصوا بقى، هنقول أغنى واحد هنا في مصر رمضان صبحي، صح؟ 30 مليون جنيه، ولا احنا بنتكلم في اللعيبة المصريين مش الأجانب، تمام كده؟ طب تاني واحد في رأيكم؟ عبد الله السعيد. يعني عبد الله السعيد يعني معدي ال 20 مليون، 25 مليون، خدوا بالكم. وبعدين عنده بند في العقد يقول ايه، ياخد زي اغلى لاعب، هيبقى زي رمضان صبحي. يبقى رمضان صبحي ثم عبد الله السعيد. طب التالت مين في رايكم؟ احمد فتحي اللاعب بيراميدز اللي هو انتقل وهيبقى تالت اغلى راتب موجود في بيراميدز، احمد فتحي. التلاته بيراميدز على فكره، انا هقول لكم اول 5 يعني. طب مين الرابع في رايكم؟ عمر جابر. عمر جابر بياخد فوق ال 20 مليون، الكلام كده في بيراميدز والله. طب الشناوي حارس مرمى بيراميدز بياخد برضه فوق ال 20 مليون لما مشي من الزمالك وراح هناك. فاول اغنى 5 لعيبه في بيراميدز مصريين. يجي بعديهم بقى بكتير وليد سليمان في النادي الاهلي 11 مليون، على قده يعني. ربنا يكرمه ويزيده بعد كده بقى ويبقى اجتهد كده يبقى زي رمضان صبحي. وبعدين الشناوي حارس مرمى الاهلي. وبعدين 3 4 5 خطوات كده طارق حامد 8، يعني طارق حامد 8 مليون جنيه بياخدهم من نادي الزمالك، دول يعملوا باليورو عشان برضه لو هنحسب زي صلاح بقى والناس اللي بره يعني. 8 مليون يورو دول يعملوا حوالي 8 مليون جنيه اللي بياخدهم طارق حامد، يعملوا حوالي 400 ألف يورو. يعني مرتب صلاح في أسبوعين، ده تمن طارق حامد في السنة. يعني برضه عشان تعرفوا ان اللعيبه احنا بنبص اللعيبه بتاعتنا ايه الارقام دي وكل الملايين دي وكل ما اعرفش، ونقعد بقى ايه عارف شفايفنا الدلدل كده ونجعر ونعمل، لكن ده بصوا الارقام بره عامله ازاي. المهم تكسب منه ازاي وتكسب منه ايه، هو ده المهم. مش تدفع بس زي ما بيراميدز بيعمل او زي ما الزمالك بيعمل والاهلي بيعمل. يا عم بره بيكسب منه ازاي، دخل له كام عشان يديله 126 او يكسب منه، يكسب من النادي او يكسب من لعبه في النادي زي ميسي 126 مليون يورو. برشلونة كسبان من ميسي ايه؟ ورفض ان كل اللي عمله ميسي، رضخ برشلونة وعمل له كل اللي هو عايزه عشان يقعد، عشان بيكسب منه قد ايه. خد بالك مش بيكسب منه قد ايه بس التيشيرت بتاعه ولا الاوتوجرافات بتاعته ولا الصور بتاعته، مش بس كده، البث الفضائي كله، نسبة الجمهور اللي بتحضر في الماتشات طول السنة، كل ده فلوس داخله مئات الملايين لوجود بس لعيب زي ليونيل ميسي. عموما حبيت بس كده قفشه كده في الاخر قبل ما اختم مع حضراتكم. احنا كده وصلنا لنهايه حلقه النهارده، ان شاء الله الخميس الجاي الساعه 5 حلقه جديده مع شبانه على تلفزيون اليوم السابع. الى اللقاء.